السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي حلقه جديده. سنه سعيده، كنتمناها للجميع. هذا سي لو ستاندار اون فادير سكو تو الموند دي. انا ما بغاش نقول لكم غير سنه سعيده، بغيت نقول لكم يا ربي يا ربي هذا العام يقلوا الناس الخايبين ويكثروا الناس المزيانين. هما الخايبين غيبقاو ديما، ولكن على الاقل النسبه ديالهم تقلال شويه، هذه اللي كنتمنى. بالنسبه لي 2018 ما كانش سنه زوينه بزاف. كانوا فيها بزاف ديال les déceptions, on va dire, sur le plan professionnel que sur le plan personnel. كان سنة تلاقيت فيها مع بزاف ديال الأشرار، بزاف ديال الناس الخايبين. دونك ما عجبتنيش، وكنتمنى انني ما نعاودش نتلاقى مع ناس بحال هادوك، سورتو سور لو بلان بروفيسيونيل كما قلت. هادشي علاش هاد العام صافي نسيتو، قررت انني ندير له لاكام ونسحو ونبداو ان شاء الله عام جديد. الناس اللي فحالي والناس هما اللي ماشي فحالي وتاهم وقع عليهم حوايج ما مزيانينش في 2018 ان شاء الله ما يوقع عليهمش في 2019. غادي نكمل هاد الحرب بعدير باش نحاول، خاص الكلمه ما تعجبنيش ديال لا غير، مي باش نحاول نوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. من هاد العام عندي بلوس دو بيرسيفيرونس و بلوس دو فولونتي. علاش؟ لان تو سامبلومون بدينا ديجا العام بواحد aujourd'hui on est le 5 je crois, on est le 6. وبعدا entre parenthèses اول حاجه درت في 2019 هي انني لو 2 جانفي 2019 درت اون فولي ومشيت قطعت شعري. دونك الناس اللي تعرفوني ما فامي اكسيتيرا souvent انا je porte le foulard à l'extérieur, mais bon ça veut pas dire que je suis voilée, mais bon souvent je porte un foulard, mais كان شعري طويل jusque là وقررت انني نمشي نقطعو وجو في هاد لا فولي. علاش؟ علاش تو سامبلومون كنقرا في واحد لو ليفر ان سو مومون، كما قلت ديما ان ليفر il peut changer notre manière de raisonner et de notre manière de réfléchir. وهذاك لو ليفر تيهضر على الطاقه وتيهضر على لو ديفلوبمون دو سوا وكيفاش تخصك تقطع تعلق بالاشياء او لا بالاشخاص. دونك effectivement كان عندي تعلق كبير بالشعر ديالي وانه طولته خليته 10 ans ما قربتش ليه اكسيتيرا دو طون اوتر، ولكن ما كنتش كنقطعو. وقررت في 2019 نحيد التعلق، انني نقطع شعري تو سامبلومون. والناس اللي كيشوفوا انستغرام عندي يشوفوا التصاور ديالي، effectivement كان عندي شعري طويل presque jusque là. حاجه اخرى عاوتاني درتها في 2019 انني قطعت التعلق ببعض الاصدقاء، صحابات عندي سورتو بنات. صافي 2018 مشاو معاها حتى هما، لان حسيت براسي ما انا غنعطيهم ما هما غادي يعطيوني، ما كاينلاش. دونك اون كوب فوالا كيسكو جي في جوسكو لا. هادو ما القرارات اللي خديت مهمين في 2019 وكنتمنى نكمل على هذه المسيره. هذه كيقول جلال الدين الرومي رحمه الله، ما تبحث عنه يبحث عنك. الوغ انا كنقلب على واحد شي حوايج في حياتي وكنظن ان متاكد انهم نتوما كيقلبوا عليا، خاصنا غير لو تايمينغ اكزاكت باش نلقاو بعضياتنا، وكنتمناها لجميع الناس. وهذه خذوها مني قاعده، ما تبحث عنه يبحث عنك effectivement. Voilà. Alors, cette année, je vais commencer avec un écrivain que vous aimez beaucoup, اللي هو باولو كويلو. mais قبل ما نهضر لكم على باولو كويلو comme le fleuve qui coule، هذا هو لو ليفر اللي كيعجبني عند باولو كويلو بزاف، ولان فيه دي زيكستري. نبغي نهضر بعد على واحد الحاجه اللي عصباتني ان سو مومون. هاد الحاجه اللي شفتها في لي طوندونس اللي هو لو كامباك توب، مي فريمون توب ديال لو دون بيك. تبارك الله عليه، سي ان ارتيست و ان رابور دو نمبر 1 فور مي. pour moi c'est the number one. comment il كيفاش كيرابي كتسمعو وكتعرف il y a du poids. وهذا مرتبط بالنوع الشعر اللي كنقرا انا، اللي كيكون فيه بارفوا الهجاء. ومن اللي تيعرفوا القصائد شعراء الجاهليه، امرؤ القيس ملي كتعدو مثلا اكزومبل، ملي ما غاديش يبغي شي
اكت ولا شي حاجه دارها عنترة بن شداد ولا اي شاعر ديال الجاهليه، غادي يقدر يكتب فيه قصيدات هجاء، وهذا هو لو راب. C'est à peu près le même style. نقدروا نشوفوا par exemple دريك كلاشي كاني ويست بوتيتر جو نسي با. كاني ويست تا هو يتسنى واحد الوقيته تا هو يمشي يكتب كلمات ويعاود يجاوب داك دريك. ولي رابور في الامريك il y en a que ça. Don Big c'est ce qu'il a fait مع ديزيدروس مع d'autres rapports اللي زدتهم معاه عندهم ما يتقال. Bref, c'est bien, c'est très bien ça, je ne sais pas comment le dire, mais ça motive un tout petit peu. Quand tu fais l'ambiance, le côté artistique de chaque chanteur ou là de chaque personne, artistiquement parlant. اش دخل المغنيات في المسألة؟ لاش دخلتو بيناتهم؟ ممثلات جو كخوا شي ما عرفتش شكون اللي تبيرات على لو كونط ديالها. في لو راب نورمالمون ما خصش يكون دي كلون بارابور سا جو با لي كلون مي با بارابور ا سا. ما عمرنا شفنا في الامريك باغ اكزومبل باسكو نتوما عزيز عليكم ديروا كوبي كولي ليترونجي. عمرنا ما شفنا. نعطي ليكزومبل دريك تسمع ليه دو طونز اوت وكيني ويست ملي يقدر هذا وهذا. ما كنظنش ان بيونسي تايلور سويفت سيلينا غوميز مايلي سايرس جو نسي كي غادي يجيو يدخلوا بيناتهم ويقولوا لا حكا حنا بغينا هذا لا حنا تبارك الله عليك قلتي هذه لا نو. ارتستيكمون بارلون يقدر نشري تيكي ونمشي ندخل نتصنت لهداك لو رابور باسكو كيعجبني غنتعلم منه فنيا غنديفلوبي هاد لو كوتي هذا اللي ما غندخلش في لو كونفلي اللي بينو وما بين لوطر. ما ناخذش الكوتي ديال هاد لا بيرسون على هاد لا بيرسون. جو كرو با ملي نتوما ملي كتخاصموا بيناتكم كتقيلوا نهار نتوما علينا راسنا حنا في انترنت فلانه مضاربه مع فلانه وفلانه جاوبات في فلانه وانت قفطاني احسن منك وانا جلابتي احسن منك. ما عمرنا سمعنا لي رابور جاو عندكم قالوا لكم لا حكا مزيان تو بيان في سوشي ولا تو تو بيان دي سولا. دونك شو خلاو اللبنانيين شو مي كيقول فيكتور هوغو واحد le livre ديالو l'art d'être grand-père. L'art d'être grand-père c'est le قلبوا عليه. celui qui voit d'eau voit bien mais celui qui voit de loin voit juste. داكشي كتشوف من بعيد تقدر تشوف مزيان يعني ملي كتشوف من الفوق تقدر تشوف مزيان ملي كتشوف بعيد كتشوف حسن جوست اكزاكت. تقفوا راسكم شويه قراو شويه ماشي غير لافاك اللي جايه هزانه معاه باسكو حنا طلعتونا في راسنا بالعربيه مابقيناش عارفين فوقاش نصنتو لكم فوقاش ما نصنتوش لكم. اكزامبل فنانه بعدا تبيرات عليها بلا ما نسيتي لو نون ديالها باسكو جو سوي با فان مي انا ما قلبت من موراك لقيت انك يلاه نزلتي واحد الاغنيه. دابا باش دير ديك الاغنيه البوز غتدخلي في ان كلاش ما بين لي رابور سيري خدمي على اغنيتك. لان دون بيغ كنقول لك نعاودها انا فان ديالو مي هذاك راه الا بري لو طون بور اكرير. هذاك اللي انت غتعايريه باغ اكزومبل حتى هو غادي يجاوب و يفا بروندر لو طون بور اكرير. دوكا كيكتبوا الاغاني ديالهم ما تيشريوهمش داكوغ دونك تي ديفلوبيو غنعاودها لو كوتي ارتستيك ديالهم. Alors, jusqu'à quand on va continuer? Déjà, vous avez un problème à l'hymne national. Le sujet باقي كاع ما نساو المغاربه باش ولفتوا فينا هاد القضيه. وانا cette année je compte vraiment littéralement parlant littératurement parlant on va dire انني غادي نبدا حتى انا غنهضر على اي وحده ولا اي واحد كيحاول يخرب لنا الدماغ ديال الدراري الصغار. لان انا مشكلتي انا دابا مع في المغرب مشكلتي هي هاد الناس اللي نبتوا من امتى نبتوا ما عرفتش اش هاد الطريقه جايبين لينا الله اعلم اش هاد الثقافه جايبين لينا ما تعودناش عليها. جو سوي با جون في لي ترونتين ولكن جو سوي ديزولي لي ترونتين بالنسبه ليا انا راه جو سوي با ان 1916 ماشي 1671 باغ اكزومبل راه ما جايش من عند موليير مي كنقرا الموليير وكنتمتع وانا كنقرا الموليير باغ اكزومبل ان اكزومبل.
مي جو كرو با نتيا من هنا واحد 10 غادي يولي انا صغير غادي يشوفك ويتفرج فيك باسكو لو باركور ديال جو بارل با دو سول artiste ou la seule chanteuse ou شي حاجه je parle de هاد la vague اللي جات كامله راه vous rapportez rien à la ni la chanson marocaine ni à la culture marocaine ni à rien de tout ça طلعتوا لينا في الراس بالعربيه وانا كنتحمل المسؤوليه ديالي. حنا في المغرب عندنا مشكل كبير، مشكل التعليم، عندنا مشكل ديال الناس ما تيقراوش. واش عباد الله قلتها وعاودتها، حنا كنقراو 2 دقائق في العام، كنقراو 2 دقائق في العام، يعني عندنا الاميه. التلفازه كتبت دو نامبورط كوا، مسلسلات دو نامبورط كوا. الا جيتي تعد البرامج اللي كاينين في التلفازه ديال الثقافه وديال التربيه راه محسوبين. ميم با كاين اونتر سيال اي تير مشارف. شنو كاين اخر؟ فوالا كتاب قريتو. فوالا هاد لي زيميسيون ديال ما نعرف شحال ديال الوقت تيديروهم في واحد الطون انكرويابل مي فري شكون اللي غيشوفو. دونك وتزيدوا نتوما حتى في انترنت اللي هو دابا لو موين ديال لي جون وديال لي زادوليسون اللي تيحاولوا ينمو به شويه داك شويه ديال الفهمه، اللي انك تزيدهم تحطوا لنا دي فيديو بحال هكا. فقصه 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 بقيت قاده. الوغ نرجع لباولو كويلو. عرفت انني هاد العام غنبدل السياسه لان افكتيفمون باغي نقولها ونعاودها قهرتونا. نرجع لباولو كويلو كوم الفلاف كيكون. الوغ باولو كويلو اختاريت له هاد لو ليفر بالضبط. علاش؟ لان سي دي زيكستري كما قلت في الاول. حتى الناس اللي ما تيبغوش القراءه غادي يعجبهم لان ما كتشديش استوار من الاول حتى الاخر ديالها، كتقراي دي زيكستري. هو شد sur le parcours ديالو on va dire tout au long de sa vie. سافر بزاف وكان كيحضر دي سين، كان كيوقعوا له شي حوايج سوا لي تيموان سوا لي اكتيف في هذيك ليستوار وعاودهم لينا في هاد لو رومان هذا. باولو كويلو اللي ني en 1947 اريو دي جانيرو. التصويره ديالو اللي تعجبني في هذا الليف انا فيه التصويره ديالو اوسي اللي ما كنلقاوش بزاف ديال لي ليفر ديال لي زيكريفان ماروكان. كنتمنى انكم تشريوه وتقراوه باسكو ça vaut la peine. 150 millions d'exemplaires vendus dans le monde. هذا le livre هذا moi je l'ai payé 76 dirhams. Si vous trouvez que c'est un tout petit peu cher, vous pouvez le trouver moins cher que ça. Bon, à حسب la ville, je parle toujours de Casablanca par rapport à là où j'habite, mais dans d'autres villes peut-être vous trouvez moins cher que ça. Paulo Coelho comme le fleuve qui coule. Et là, c'est un taux de retour qui est bien par rapport à ce livre-là. Je vais parler d'autres livres de Paulo Coelho اللي قريتهم. En tout et pour tout انا قاريه له شي 6 ديال لي رومان ديالو. فوالا دونك كان حدايا هذا موليير. علاش كننزل حدايا وحطيته في لا فيديو؟ لانني je l'ai payé seulement à 15 dirhams. C'est du biblio classique, les fourberies de Scapin. زوين parce que c'est une rencontre ديال موليير غيعاود فيها plutôt par rapport لواحد les événements entre un avocat ou واحد الناس في واحد la maison. انا je vous dis pas d'aller acheter exactement هاد le livre هذا بالضبط، mais je parle seulement du livre par rapport au prix. وفيه الضحك بزاف باسكو موليير معروف بشويه عنده هذاك لو كوتي اميوزون، بحال كيفكرني شويه بدريس شرايبي l'écrivain marocain. Donc voilà, excusez-moi parce que j'ai dit donc beaucoup. Ma vidéo c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que vous serez nombreux et nombreuses à être actives sur ma chaîne. Abonnez-vous si vous aimez les livres comme moi. Et j'espère qu'on pourra changer quelque chose grâce aux livres, la mentalité Diana. Merci beaucoup, je vous dis bonne année, meilleurs vœux et à la vidéo prochaine très bientôt. Ciao ciao.